الناس اللي غادي يجيو لفرنسا شنو كيتسناكم؟ بما انني خدام من الدار، ضربت ال pause déj، غادي نمشي نتقدى شي توشيات من Carrefour. Let's go. هادي هي حومتي. الناس اللي كيسولوني على حومتي، هادي هي حومتي. شوف كيفاش نقية، اللهم بارك. فاش عندي الخدمة مع 2، عندي réunion مع 2، خصني ما نتعطلش. بديت بالبيض الاخوان، خديت البيض من هنايا. الناس اللي كاينين في فرنسا، الله يجازيكم بالخير، شرحوا لنا داك الكودات اللي كاينين فوق البيض، خليو لنا في commentaire شنو اللي حسن ومنين كتجيبوه، واش لوكلير واش ليدل واش. ما خديت البيض، دزت خديت ال pancake. Parfois ما كنديرش الفطور، ولكن كنلقى البانكيك كناكلو هو والقهوة وحليب ولا شي حاجة ولا اتاي ولا whatever. المهم كناخذ البانكيك حيتاش كنحتاجو surtout في الصباح. موراها مشيت جبت السلة حيتاش ال sac طلع ليا في الدماغ ديالي. وموراها مشيت جبت دانون، مشيت جبت دانون، جبت دانون عادي ماشي شي حاجه. المهم دزت جبت واحد 16 الحبة ديال دانون، ومن بعد ما جبت دانون دزت خديت فلفله حيتاش ناقصاني، ما عنديش حيت ما جبتهاش من السوق. عندي فلفله خديتها مقطعه. ومور ما خديت فلفله مقطعه دزت خديت خنشه ديال الفريت. والله خديت خنشه الفريت، 2.5 كيلو ديال الفريت اللي خديت. موراها عاوتاني مشيت خديت الحليب. Une fois ساليت خديت الحليب ديالي، خديت واحد ستة الحبات. موراها normal مشيت قبضت الصف ديالي مع الناس، ساليت خلصت. الناس اللي شافوا ال prix يقولوا لنا شحال، واش راها رخيصة ولا غاليه. موراها مشيت بحالي للدار، وهذا ما كان، وتهلاو والسلام عليكم.